شوكولاط هشاشة ولذة. اليوم غادي نصايبو احلى madeleine بالشوكولاط كتذوب في الفم وبطريقة سهلة وسريعة. خليكم معايا خطوة بخطوة. المقادير: عندنا 3 ديال البيضات، كاس الا ربع زيت نباتي، كاس سكر سنيده، دانون اختياري، النكهة اللي كتبغيو، جوج خمارات وزن 16 غرام، جوج اكياس كاكاو حتى هما 16 غرام، vanille 8 غرام، نصف معلقه صغيرة خل، دقيق حسب الخليط، حبيبات الشوكولاط للتزيين. الخل راه ما حطيتوش ولكن في الاخير زدتو، غادي نشارك معكم المقطع في الاخير. صافي، غادي ناخذ واحد ال bol هكا وغادي ندير البيض والسكر وغادي نخلطهم. انا غادي نستعمل الطراب الكهربائي، تقدروا تستعملوا الخلاط الكهربائي ولا الخلاط اليدوي اللي متوفر. صافي، غادي نخلطوهم مزيان حتى غيولي معنا الخليط كريمي بهذه الطريقة ابيض معنا. نزيد الزيت، يعني غير خويط هكا، غير بشوية بشوية حتى كيتجانسوا المكونات، ونزيد الدانون ونخلطو مزيان. صافي، هكا كنكون ضفت كاع المكونات السائلة. من بعد غادي ندوز نضيف مكونات هكا الجافه. عندك الدقيق نغربلوه مع جوج خمارات وزن 16 غرام وجوج ديال الاكياس ديال الكاكاو. صافي، وغادي نغربلو. غادي نبداو كنجمعوا الخليط غير بشوية بشوية، كنزيدو الدقيق حتى كنحصلوا عليه. انا غادي نوريكم القوام ديالو في الاخير بحال هكا. صافي، حتى كيولي لينا بحال هكا. يعني هنا زدت حيت مازال هكا كيبان ليا مازال خصو شوية دقيق، هنا زدت الخل غير نص معلقه صغيرة بهاد الطريقة. صافي، وكنخلط مزيان، كيكون هذا هو القوام ديالو، يعني ماشي ثقيل وماشي خفيف. صافي، هنا كما قلت لكم اختياري حبيبات الشوكولاط غير للتزيين. صافي، وغادي نخلطهم. هنا غادي ندخلها المجمد 10 ديال الدقائق على ما كيسخن معايا الفران، حتى هو كنشعلو في هاد الاثناء، كنشعلو كيسخن، كتحسبي 10 ديال الدقائق. صافي، ونرجع معكم. صافي، هنا دازت 10 دقائق، جبتها من المجمد ووجدت فين غادي نديرهم الكويغطات ديالها. صافي، هنا غادي نبدا كنعمر بحال هكا. كتخلو غير الثلث الفوقاني هو اللي خاوي باش كتنفخ هكا، كتشقق معكم وكتجيكم طالعه. هنا غادي نزين عاود من الفوق بحبيبات الشوكولاط، كيعطي واحد المنظر اللي غزال تبارك الله وكيعجب الوليدات. وانا هادو ما كيخطاونيش، دائما الوليدات كنصايبهم ليهم. كما كتشوفوا داك الثلث الفوقاني هو اللي كيبقى خاوي، يعني كنفوتو النص. صافي، هنا كنقصوا الفران ديالنا، من الاحسن تشعلوه من التحت ومن الفوق، يعني باش كتضمنوها غادي تنجح معكم وغادي تجيكم هكا مشقة كما كتشوفوا ما شاء الله. النتيجة راها رائعة كما قلت لكم، الفران من الفوق ومن التحت، وكتخلوها تقريبا انا 20 دقيقة 18 دقيقة هكا اللي خدات لي ديال الوقت. وكما كتشوفوا راه كتجي ما شاء الله. حتى الفران ديال الضو هكا كتسخنوه وكتدخلوها من الفوق ومن التحت. وكنتمنى تتبعوا جميع المراحل باش ينجح معكم ال madeleine، وما تنساوش ديروا j'aime، تشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله.